السلام عليكم من نام جواد أمي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نعوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه من علمه إلا بما شاء وسيكون فيه السماوات والأرض ولا يعوده هبزهما وهو العلي العظيم. صدق الله العلي العظيم. ياسين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين. القرآن الحقيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آبا أنذر آبا فهم غافلون لقد حق القول ولا اكثرهم فهم لا يؤمنون انا جعلنا في عناكهم عناكهم اغلالا فهي الى الاذقان فهم مكمهون وجعلنا من بين ايديهم سدا سدا ومن خلفهم سدا فعقشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نهئ الموتى ونكتب ما قدموا ويساره وكل شيء هَزَيْنَاهُ في إمام معين أَدْرِبَ لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا انا اليكم لمرسلون صدق الله العليم العظيم السلام عليكم عمان عم جود عم يكيس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والدها والليل إذا سجى ما وداك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فعابا أعجدك ضالا فهدى أعجدك عائلا فأغنى فعم اليتيم فلا تنهر تقهر وعما السائل فلا تنهر وعما بنعمة ربك فحدث صدق الله العلي العظيم প্লিজ এরকম ভালো ভালো ভিডিও পেতে আমাদের চ্যানেলটিকে সাবস্ক্রাইব করেন লাইক শেয়ার করেন